دونك الفيديو هذايا شنو باش نحكيو فيه؟ باش نحكيو فيه البرانسيب d'interrogation de la base de données. كيفاش نجم أنا نشوف الباز دوني تاعي التابل تاعي اللي في الباز اسكو فيها ديزانفورماسيون ما فيهاش ديزانفورماسيون نجم نسالي فيها ديزانفورماسيون نجم ناخذ منها ديزانفورماسيون نجم نفسخ منها ديزانفورماسيون نجمش نعمل دي ميزاجور قبل كل شيء on doit se mettre d'accord انه باش تنجم تريتي اون باز دوني لازمك تو دابور تاكسيدي للسيرفر السيرفر انت البي سي تخدم عليه هو منه كليون ومنه سيرفر السيرفر اللي عندك هو الايزي بي اتش بي donc vous devez accéder le serveur pour accéder le serveur on utilise une fonction prédéfinie في البي اتش بي اللي هي MySQL شفتوا هنا في النوت باد بلس بلس كيفاش يعاوننا في لي فونكسيون MySQL connect d'accord نحط هنا connect pour se connecter للسيرفر هنا نجمو tout simplement نحطو local host root et double quote pour indiquer le mot de passe. Donc on a trois informations اللي هما nom du serveur تنجم تحط localhost تنجم تحط localhost معناها c'est un serveur local ou bien تنجم تحط 127.0.0.1 chaque ordinateur a de l'adresse هذه qui indique l'adresse du réseau de la machine root هو le nom de l'utilisateur par défaut والمot de passe هو le vide الكونيكسيون للسيرفر هكا تكفي معناها نكتبوا الكلمه هذه السيكسيون هذه فيه البركه كان نحبوا نزيدوا نجموا نحطوا باغ اكزومبل ار داي بروبليم دو كونيكسيون au serveur دونك السيكسيون هذه فاش تصلح اذا الكونيكسيون للسيرفر ما صارتش فما un message va être affiché problème de connexion au serveur انا اخترت الجمله دي داي ايش معناها داي تخدم نفس الخدمه تاع الايكو سوف كو ما تكملش الاكزيكيوشن معناها فا افيشي الميساج هذا والاكزيكيوشن توقف ما تحبش تستعملها سي با بروبليم نجم حد هنا تحط الماي سكيول كونيكت وتخدم الخدمه كامله ما غير ما نكملوا هالداي بعد ما عملنا كونيكسيون للسيرفر اون دوا فير اون كونيكسيون لشكون للتابل بلوتو للباز دوني اللي باش نخدم عليها خاطر السيرفر تنجم تلقى فيه بليزيور باز دو دوني مي انا باش نخدم على باز دوني معين اللي هي عندي انا هي لا باز دوني اللي سي دونك نحط هنا MySQL select database ونعطيه الباز دوني تاعي اللي هي اسمها اللي سي هنا يردوا بالنا اذا حطينا ال ماجيسكول باغ اكزومبل في الكرياسيون تاع الباز راني لازم نحط هنا زاده ال سوف كو انا وصيتكم قلت لكم راهو لازمنا نخدموا كلهم اون مينيسكول باش نجموا نبعدوا على المشاكل تاع المينيسكول والماجيسكول دو ميم هذه نجم نقول اور داي بروبليم دو باز دوني دونك هو صارت لي مشكل في الباز دوني اذا عطيت الاسم غلط اذا عطيت الاسم كيما كنت نحكي على الماجيسكول كيما نجم نحط ليسي على فان اس غلط داكوغ دونك هنا ما نستحقهاش برشا نجم ما نحطهاش ونجم نخليها داكوغ جوست اون انفورماسيون فما ديكا انه الباز دوني تاعي تنجم تكون الخدمه تاعي عامل كونيكسيون على دو سيرفر في الكا تاعنا مش موجود في الكا تاعنا ماهوش موجود خاطر نحنا اون فيت كونت باش نخدموا على البي سي نحنا نخدموا عليه معناها مش نخدموا على 2 ولا 3 ولا 4 بي سي كوم ايتون دي سيرفر دونك اون كاو حبيت نفسر لكم نوسيون دو ملتي سيرفر نجم انا نجي هنا ونحط دولار سي ان ايجال دولار سي ان اش تاخذ هذه تاخذ لافورماسيون تاع الكونيكسيون اللي انا هو سيرفر انا خدمت عملته ونجي هنا مي اس كيو اس سيليكت داتابيز ونقول راني نحط فيركول هنا ونحط لنا هي سيرفر كونيكتيد نحط دولار سي ان في الكا تاعنا ما نستحقوهاش علاش خاطر نحنا فيت كونت اون فا فير الكونيكسيون لان سول سيرفر هو البي سي اللي تخدم عليه انت ما نمشي نخدمو فيك ان اوتر بي سي ديستون دونك تحط هذولا سي ان ولا ما تحطهاش اون فيت كونت اون فا سو كونيكتي عندنا كاين كونيكسيون واحده برك لازم تصير اللي هي MySQL كونيكت لل 127.0.0